بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا. مرحبا بكم في رحلة جديدة معي أنا ومع نور الدين. تاكسي هذيك قهوة هوني ما غادي برشا، محطة كانوا يقفوا منها، يقفوا فيها الناس. هذه بلاصة فما بني، من الحقيقة ما نش متأكدة شنو هي البلاصة. باش نهبطوا اللوطة ونقراو الاسم، شنو البلاد هذي. واحنا في طريقنا إلى زغوان. مركز تاع كورة جامع. زعما. بدي الوقت 12 ساعة مسكر مسكر. مسكر هاك. يا خلينا نشوف نسيروا الاخر مسكر. فلاحية. اول فلاحة. جامع، اول جامع انا. يا فلاحة فلاحة هي المنطقة هذه الساعة. زغوان تو سي خلص. زغوان. إيه، هذا حدود نتاع زغوان. بلاد كبيرة. إيه. شو كجبل شو. هناك طلعت له حتى الاخر الدنيا، طلعت وين لو طلعت بالكاميون. واو، أكل في راس الجبل. راس جبل. كذا علاش طلعت؟ هزيت fourchette fourchette. اللي هي السلعة. ايه، باش هبطوا بها السلعة للشركة الفوق. اصعب ثنيه ذيك، اصعب ثنيه في حياتي جملة سقت فيها كاميون، اقسم. اولك الثنية ريتها هذيك تطلع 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 حتى اللي يولي كياس هكا كياس اللي ما عادش. كيفاش كاميون طلعته لفوق يا راجل؟ أوه، هبلة في المخ. كانوا يقولوا لي تو ما عادش نعاودها. والله كيفاش طلعت الله اعلم. ليه ما عادش، واحد مجنون في المخ. شو كاميون عادي، لا 4 by 4 لا حتى شيء، نطلع له حتى الغد. ربي مكتب لك السلامة. الحمد لله. كتب لك ربي السلامة، الحمد لله. وتوا يا سيدي دخلنا إلى منطقة زغوان، البلاد العربي أو البحث القهوة العالية. في بالنا نلوجوا على قهوة أخرى مش هذية. دخلنا من هنا ومن بعد باش نتعداو قدامها ونمشيو نلوجوا. في باله قال أنه فما قهوة في جبل غير هالقهوة العالية ذي اللي باش تشوفوها توا، لأنه هذه أنا صورت فيديو مرة وشفتوها. قعدنا فيها وشربنا قهوة وعملنا سهرية وعجبكم برشا برشا الفيديو. حاسيو باش نتعداو direct ونمشيو نلوجو على القهوة اللي قال عليها نور الدين. هذه هي القهوة العالية من هني. أول مرة احنا باش نمشيو لها. كنا المرة اللي فاتت خاطر مشينا القهوة اللي شفتونا صورتوا في زغوين، اللي وقتها ليلتها شربنا فيها قهوة. المرة دي باش تشوفوا. شنو هذه؟ من هنا لوين؟ من هنا تدخل من هنا بعد تالي على اليمين. هاي هو قال القهوة. وال rond-point، لا نسيته، انا نعرف ال rond-point، جينا فيه ال rond-point نعم مرة. كبيرة زغوين، ها؟ كبيرة برام جبل ما شاء الله. ال rond-point. أحليها جبوليت ودنيا وجر. الولاية حاطين تو الكتيبة هذيك. شوف شو مصوريتها الحق لا تصور حلوة ياسر. هذه الولاية مال معناها القهوة بعد الولاية. حرس هذايا. الولاية، الولاية. الولاية، لا الولاية المكتوبة ولاية. هذا ال rond-point يعني. rond-point. ال rond-point على اليمين هذاك هو. هذا جيناه ال rond-point نعرفوه نحن. جينا على ساقينا نور الدين انا وياك، دخلنا له من القهوة الأخرى حتى لهنا قعدنا باش مشينا على ساقينا وقت وصلنا لهنا، اما ما كملناش نعرف عاد. ال rond-point. حد لحد غاديك ورجعنا. نوصلوا ال rond-point هذايا منين باش نجيبو نكملوا اكيد. من هنا. ولا هذه زعما هو قال لك اسال هكا. وين معهد المياه مكتوب. نزل هذاك هو معبد المياه، هذا هو معبد المياه. مشيتي له انت؟ لا. مشيتي له. انا وياك مرة وقتها وينك تعرف على الاقل 10 سنين تاني هبطت انا وياك في عمونجي. الشتاء وقتها. عمونجي. انت انا وياك بركا جينا. انت. انت مشيت انت ومنجي وخالك وقت الله يرحمه. اما انا مشيت انا وياك برك. حلوة ياسر شو. مش هذا. هذا هو، مش هذا مشينا له. اذا كان هذا معناه مش هذا. هذه شنو؟ sens interdit ولا؟ ما نتصورش. ظهر لي sens interdit كانوا يشدونا فيه مش زرق. لا ما نتصورش sens. لا عندي كيك. شو محلاها هنا. سنية الشباب تحت الجبل اللي قلت لنا عليه يا نوردي. اما الانترنت ما عادش ظهري. وسط المدينة نزل العرايس. لعبة الليل. شوفوا حتى للجبل والفيلات موجودة والمراكز موجودة، معناها تهبط اللوطة شو البلاد. تحب كي طريقة يبدا طريق ما بين جبل ويبدا جر وفيه ناس زاده فيها ديار وفيلات، يبدا امن واحد يمشي محلاها. شنو هذا هني؟ هنا تقف كرهب مبركي العباد، شوف العباد تبركي. هاي يمشي ظهر لي بركي يمشي على الساقي هيك. منتزه معبد المياه. وقتها بركينا البرة احنا مرة جيناها. تدخل داخل يظهر لي. حسيلو ما لقيناش القهوة اللي يحب عليها نور الدين، خاطر قال مرة شرب فيها قهوة. المهم لقينا رواحنا قدام منتزه معبد المياه، فهذه بطبيعتها تحويسة باهية برشا. هاي باهي هذه هاي قدام معبد المياه بالضبط. سوق كامل هاو نعمل في دورة قبل ما نهبط، الفخار وكل شيء. هذه هي منتزه معبد المياه. تو باش نمشيو نعمل دورة، خلينا نشوف وش فما هذوما لهنا عندهم. نهبطوا من هنا قبل، خلينا نمشي نشوفوا، ما خسرنا حتى شيء. هذاك القهوة معبد المياه. يا هاتا انا مشيت له قبل ما تو ندخلوا له. تو مشيتي له انت؟ مشيت يمكن 10 سنين كلتيري. نشوفوا. كلهم عملوا. خلينا نشوف كل شو المتاحف محليهم هذوما. هاك الورقة. شو مزيان هاي الوحدات. شفت هذا ما touriste. هاي نطلع من فوق نبداو ندورو نعملو غادي ولا فما بلاصة. خلينا نشوفوا الجبل من غادي كان نجمنا صورنا، ما كانش نرجعوا. نحب نشوف الجبل من غادي. شفت هذه صينية عربي من هنا عشان خاطر تعدى. هاي أنا بعاد. ها؟ تعرف نفس الباب من غادي ندخل. ترى استنيني خلينا نصور من هنا يا مان. تعيش. بسم الله. هاي شوف ما شاء الله زغوين على مدار. قداش تمشي العين بين جبال وبني وزيتون ما شاء الله. فما اللي ما نجمش نصورها من هني. بخصوص هذه الاصل متاع الاشجار، هذه متاع الصنوبر، حتى من الزيتون فيه يخسر. هاي شو جبال دايرة بالجبال كل. شو كانوا بديك طلعت له انت. نطلع من هنا نشوفوا، ندخل المعبد من هنا. شو عاملين له كيس من هنا يمشي بيه الرجال. هاك. من الكيس نخرج. هي بعيد مهما كان مخطر على الاخر. كيفاش وصلت غادي؟ كاميون شي يدوخ. احنا ما دخلناش من البوابة، البوابة هيك، احنا دخلنا من جهة ثانية. هاكا البوابة. يلا شو محليها. خسر خسر. انا كي نخسر المنظر هذا ننسى كل شيء. الله غالب. شو غروب الشمس. روعة. ملنا. استنى نرديخ نبدل مرايتي. الدخول إلى معبد المياه زغوان، زال فيه ماء ولا لا الله أعلم. هذا معبد المياه بزغوان، هكا معبد المياه، معبد المياه بزغوان. قبل ما تبدا تزيد تهبط، اجري اجري. تحب تعمل تصويره؟ لا ما يصيرش حتى كي يصور. فيديو. حتى فيديو كيف اطلع شوف. بري اطلع انت. شو مغادي. يجي من هنا، يجي من هنا، وقفي في ال corner غاديك. هذا روعة. نعم تصور فوق. غابة وجبل كهو. هكا هو. هات نعمل لك انا فيديو. شفت محلاها. تونس الخضراء. كيفاش طلعوا كل الفوق مغادي؟ على شنو طلعوا؟ عندهم ثنية، ثم ثنية. من داخل زعما؟ لا من هنا هاك. تبي تطلعي؟ نمشيو نطلعوا. نطلع للجبال. هاي إذا هجموني تحب تطلع معنا العازل. اجي اطلع من هنا شوف تصور ال view يهبل. ليه خاطر توا يبعثوا فك الوحدة فك فيديوهات توا. يبعثوا اجي لك. شوف ال view الفوق. Nice view. Yeah. I think so. ساعات رايك تسكر الكاميرا رد بالك. Yeah. تمشي قاعدة تخدم. Yes. آه. ريت ال view يهبل. So nice. لو كان جي فيه الماء. روعه. علاش وينه الماء؟ موجود هو في الجبل راهو. وين الماء؟ قال لك موجود، نحبوا نشوفوه لهنا الماء نحن. اسمه معبد المياه، ما فيش نكتة ماء. المفروض الميره والشرشر. ليش لا؟ قدام معبد المياه قدام المفروض. هات نصورك هات. روعه لهنا هات. Okay. هاي عجبتك عجبك ال view باللي حلو برشا. انا باش نقعد هنا. روعة. ما فماش يمكن تونسي ما جاش المعبد المياه هذا. حتى garde ما ثم لهنا على عباد كان يطيح يموت. لا لاباس لاباس على الحرف هذا. لاباس هاني لاباس. يردوا هكاك بالهم لاباس هكا هو. هو الناس الكل ترد تبدا بالها. حجره كيما هذه عندها 5000 سنة. ان شاء الله لاباس، كل واحد يرد باله على روحه. يلقى روحه بوم. يرد باله على الصغار وكهو. شو الصنوبر ها نجيب لكم شوية زقوق البنات. تكتك ما شاء الله. اما فارغ والله فيه برشا هاوك، مش كله فارغ. The sense of safety is far away. شو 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 شكل المنظر شو view رائع. تو تصورت انا هكا هو هاي. Okay. شفتوا ماما هادي ايش عامله؟ نطلع لفوق ونتشعبط ونصور ونهبط زاد على كل اريحية. روعه روعه، قد ما واحد يخزر ما يشبعش. رد بالك ها؟ وين كنا احنا؟ وين كنا نرجي فوق دي استغلوها كخصة نتاع ماء ولا حاجة. معبد اسمه معبد المياه، والمياه ما ثم منه حتى شيء. غاليين برشا يا هذوما خاصة هذين تاع الزيتون، شفتي هذين؟ اثار رومانية. هذين تاع اثار رومانية مش هكا؟ شنو؟ هذايا شفتيه نتاع الزيتون، ريتيه؟ شفتيها عاملين له حجر حجر، هذايا كيما الميكانيك بتاعنا. شفت قبل ما يعملوا الميكانيك هاكا، ريتيها؟ تاع الزيتون هذيك شفتيها؟ حجره مخدومة بالميكانيك، شفتيها؟ مخدوم بالميكانيك، عملوا بها. الزيتون هذه، هايك هايك هذه تدور هكا، قرقبوا فيها الزيتون. ها هذه زادة كيف كيف. هاي واحدة أخرى، هاي واحدة أخرى ريتاها. ثم مال هنا ولا لا؟ ما نتصورش فما مال. طيب. ان شاء الله يا ربي تكونوا راضين عليا وراضين على الفيديو اللي صورته. ما بقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من معبد المياه بزغواء.